انتوا ثلاثة خوات. اي. صار لكم ايش قد بهذا الدار؟ 7 اشهر. 7 اشهر؟ تحكوا لنا قصتكم؟ منو يحكي؟ غفران؟ شنو اللي صار؟ أنا أبويا شهيد ب 2014، كنا عايشين وحدنا. ب 2019 أمي تزوجت، احنا عشنا حياتنا طبيعية مدة سنتين، يعني هو هذا اللي تزوجته مثل أبونا عاملنا. ب 2021 تعدى علي يعني، وأنا رحت قلت لأمي. تحرش يعني؟ إيه. نعم. رحت قلت لأمي، ما سوت أي شي، ظلت ساكتة عن الموضوع. حكيت لها أكثر من مرة، حكيت، ظلت يعني تعدى علي مدة سنتين حتى 2023. حكيت لها لأمي، ما سوت أي شي. رحت لعمامي، كل شي ما سوالي، طردوني. رحت لخوالي، هم طردونا وبقينا بالشارع. احنا بعدين مو خالة أخذنا، رجعنا لأمنا. ماما أخذت التليفون لأن هو رجلها قال أخذ ال iPad لأن بيه أدلة عليه من لما كل يعني تصوري لي ويراسلني وهاي. وأنا شوفتها لماما، هو قال لها أخذ التليفون من عندهم، وأخذت الجناسي طردتنا برا. احنا ما عندنا مكان نروح له بعد، رحنا للمركز، احنا اشتكينا عليهم. أنا أمي كل شي ما سوت لي، أنا حكيت لها أكثر من مرة، حتى يعني صار عندي ببطني طفل، أنا كنت أكون مريضة وما تفيد. أنا هواي حاولت، حكيت لأمي، أقول لها يعني امشي خلينا نطلع، امشي خلينا نروح غير مكانها، ما تقبل، تقول ما حد يتحملنا احنا. زين، هي برأيك بعلمها؟ بعلمها اي، أنا كل شي حكيت لها، أبد ما ضميت عليها، كل شي حكيت لها. حتى هي كانت تقعد بالغرفة، لما يقول لها قومي طلعي برا على مود ياخذني أني، تقوم تطلع برا. زين، نعطي المايك اكو حد يتواصل وياكم من جيتوا هنا؟ لا، يعني بس احنا نتواصل ويا امنا. لحد الان تتواصلون وياها؟ بس ذاك اليوم خابرناها وبعد ما خابرناها. شو تقول هي؟ وتقول شو اسمه تطلق من عنده وغفران تتزوجه. تريد تتزوجي؟ إيه. ليش، شنو التمسك هذا؟ تقول يعني إنه استري علي. وما اجتكم امكم نهائيا؟ لا، البارحة جت. شنو وجهة نظرها يعني؟ شنو تقول على اللي هنا ما تشتاق لكم؟ يعني انتم ثلاثة بنات ما شاء الله مثل الورود. ايش قد عمرك؟ 16. 16 وانتي؟ 18. 18. 17. 17، يعني بيناتكم سنة سنة. يعني ايش عجب، ما عندكم اخوان بعد؟ لا. ولا خوات؟ بس انتوا ثلاثة. تحكين انت الكبيرة بيهم. شو تتبنين الموضوع؟ تحاولين تداركينه، شو تسوين بهيجي الامور ويا والدتك ويا اقاربك؟ شو اسمه احنا حكينا اول شيء الماما، بعدين رحنا لقرايبنا هم حكينا لهم، بس كلش ما سوانا.